السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا الأوفياء، زبائننا الكرام. هذا الموديل quatrième ولا cinquième خاوتي تاع ال couvre-lit التركي، يعني دخلونا بزاف les modèles، حبيت نوريهم لكم. شوفوا la qualité الله يبارك، toujours في six pièces، six pièces couvre-lit وزوج مخايد كيما ال couvre-lit و drap وزوج مخايد كيما ال drap. هذا دار 1,700,000، 1,700,000. فيه trois motifs، فيه les couleurs rose، blanc، marron، فيه trois motifs. غادي نشوف motif deuxième. هذا خاوتي قلت لكم كيما تفتحوا شباب على الفوطو. شوف motif deux، افتح شوف، ايوا افتح نوري motif. هذا motif deuxième، شوفوا ها كيما motif deuxième، وفيه ال rose، toujours ال rose، blanc، marron. نحي شو هذاك، زيد شوفوا motif troisième. هذا في الحقيقة شباب على الفوطو، في الحقيقة شباب على الفوطو خاوتي. شوف ال motif هذا ثاني، كي نوري شوف ال motif تاعه، ال motif تاعه. هذا ال motif، وقف التصويره ايوب باش هذا ال motif ال troisième فيه، و toujours فيه les couleurs blanc، rose، marron. نحي شوف، ها هذا دار 1,700,000 خاوتي، 1,700,000. La haute gamme. تحياتي لكم خاوتي، دعمونا غير partage و abonnez في la page، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.